اجي طلعوا عليك ان شاء الله. Bonjour، وحشتوني قوي قوي. يلا الحاضر علم الغيب. جيت نهضر في داك الموضوع ديال داك الزبي ديال دوك ولاد القحاب، داك الاعلاميين ديال الزب، هذوك ولاد القحاب الاعلاميين الجزائريين. انا نوري طبون امهم اليوم. بغيت ندوي في الامر، فلهذا حاضر علم الغيب. مالكم ازبي سخنتو؟ مالكم ما طبون امو بنادم تيسخن؟ مالكم ما تحترموش، ما مأدبينش، ما فيكمش الادب ولاد القحاب؟ مالكم تدخلوش سوق طبون امكم ولاد القحاب؟ مالكم مال الدين ديماكم؟ مالكم استغفرت الله؟ واش بغيتوني نزبزب عليكم؟ بغيتوني نربرب على طبون امكم اليوم؟ استغفرت الله العلي العظيم. مالكم تدخلوش بنادم داخل سوق كرا الحسده الغيرة ولاد القحاب، اوجه الزب، اوجه القلاوي، اوجه الشماير. الله يحرق طبون امكم في هاد النار اولاد القحاب، ربعة الزبوبه امصاصين الطبابين. مال دير امكم حشين القراعي في الترامي؟ مالكم ولاد القحاب؟ مالكم لا ثقافة لا اصل. الله يحرق طبون امكم ولاد القحاب. انا نبدا نتفرج على بنادم طبون امو هنايا، انا ما تنضحكش، انا ما تنضحكش مع زبي. انا الزب ديالي ما يقيسوش ليا، انا زبي انا عواج معاك الرو، انا ما تتعوجوش عليا. انا شنو هاد القلاوي هذا؟ فين هو الاحترام؟ مالكم ما بقيتش تحترموا؟ من ولينا قد الزب قد طبونه زبي؟ مالكم شنو ديال الاحترام ولاد القحاب؟ شنو ديال الاحترام؟ طبون امكم. ويلي حنا خصنا تنقيسوكم، حيت كندوي لكم مع داك الطبون اللي عندكم اللي مشرشم طبون امكم. حنا تنجبدو شي واحد، حنا ما تنجبدو حتى شي واحد. تبقاو تجبدونا، نقول لكم حنا الجفاف تمسحوا بينا تراميكم، تبقاو تجبدونا داك الشيء هذاك. انا داك القلاوي ما عنديش معاه. انا جيت لهنا الجابون ندوز vacances ديالي، شفت فيديو ما حبيتوش في مواقع التواصل، غنتفرج عليهم على بنادم طبون امو. ها ما خليتوش الناس تستريحوا. ال week-end هذا ال week-end الحوا حرمتوا عليه ال week-end الزب. علاش اختي مالكم هاد القلاوي هذا؟ مالكم تبقاو تدخلوا في الامور؟ شنو علاش تقلبوا على طبون، على البوز، على الحوا؟ علاش تقلبوا على القحاب؟ علاش تقلبوا وجه الزب؟ تقلبوا على شي حاوية؟ راه حنا تنحويوش، حنايا حنا ما تنحويوش، حنا المغاربة ما تنحويوش. سخنتوا وليداتكم بايرين ما عندكم من تزوجوا معنا، ما حنا ما تجبدوناش. حنا تنجبدوا بعضياتنا، حنا تنسبوا بعضياتنا، حنا اللي ساكنين حنا في الدولة ديالنا. بنادم طبون امو ما يدخلش عندك نتفرج على طبون امكم. انا هذاك الحوا ديالكم ديال البوليزاري وداك الزبي وداك العسكر وداك الزب، انا العسكر ديالكم تيعطيو السوا باش نجيك من الاخر. انا داك القلاوي اللي عندكم بيناتكم حنا ما تحشوناش فيه. نتفرج على الطبون ديماكم. انا شوفوا الا بلادي، انا نقدر نعقل على اي قلوه الا بلادي. علاش على طبون امكم؟ انايا ماشي شغلكم. انا نسب بلادي مني انا غنشوف بلادي غالطه بحق باش بنادم براني طبون امو. خانزين الساليبات، متقوبين البيطانات، طبونكم دوك جوج ديال الزوامل اللي جالسين ليا تما، دايرين كي الزب، كل واحد كرشو مدليالو على زبو، تقول شي حو طبون امو مكرشو، تقول لك حامل ب10 ديال التوام، جالسين تما كضحكوا كتكركروا. بوسي اليد ود القحبه، بوس اليد لطبون امك، بوس يد سيدك ود القحبه، بوس يد سيدك زبي. نتوما راه ما فين تبوسوا الزبوبه يا ولاد القحاب؟ حنا راه تنبوسوا اليد ديال سيدنا، حيت الملك ديالنا هذاك ولاد القحاب. نتوما تتبوسوا الزب. شنو نتوما يا عبادة البترول؟ انا نحولكم امكم اليوم. انا ما نعقلش عباد نطبون امو. انا يدو بنادم في العشرة، سيروا تناكو كاملين بكم ولاد القحاب. وانا سيروا تقاودوا. عرفتي شنو سيروا تقاودوا؟ كتعرف شنو هي كلمة سير تحوى، كلمة سير تقاود؟ غتمشي تقاودي. انا ما تنعقلش عباد نطبون امو. انايا رطاعين الزبوبه، ومع احترام انا ما تنلحش كابا. Excuse me، انا ما تنلحش كابا. انا اللي غيجبدني غيلقاني، غنحولو مو انايا، نحولو اختو جداتك نجبدها من القبر نيكها لك لامك. انا جداتك نجبدها لك نفرق عليها الترمه. انايا جداتك نجبدها نعطيها تمصف فمها. انايا امك ميته تحت القبر نجبدها نحشي لها الزب المغربي فمها. انا بنادم ما يتزبزبش، انا بنادم ما يجبدنيش، انا بنادم يخليني ندوز vacances. انا جيت للجابون ندوز vacances، خلوني ندوز vacances، ما تبقاوش ديروا المشاكل. انا غنضرب طبون مو شي واحد باللغة العربية الاخرانية، غنضرب طبون مو شي واحد، غنفرقع لدين مو السوا. انايا داك التقحبين وداك القلاوي ديالكم ما يدكم فيها ولاد القحاب، يا وجوه الشرابيل، يا وجوه البلاغئ. ادويو ما حشمتوش، ما حشمتوش كتبقاو تدخلوا. وناري يا ولاد القحاب، كون كنت انا جالسة في داك البلاطو، واقسم بالله العلي العظيم يزهم لي المخير فيكم تحشيه من فمو وتيخرجوا ولد القحبه من سوته. الناس كتخرا من الترمه وانتم تتخراو من الفم. وكون نوري طبون امك انايا، كون نوري قحبه امك، غادي تجيو نتوما يا الوسخ، يا الوسخ، يا المنحطين، يا الهزلاء، يا طبونكم، يا المشرقين اللي ما عندكم ما تلبسوا لا في رجليكم لا في طبونكم، يا اللي النص ديالكم زوامل ولاد القحاب، النص فيكم زوامل، النص في هذيك الصحيفة والنص ديال العسكر ديالكم تيخرطوه من الترمه، تيحشيوه كبير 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 ديال العوازه ولاد القحاب اللي شبعين في طبون امكم عوازه الحوا. المغرب فاقصاكم وعادي عادي يا زبي، نعطيكم الوصفة السحريه اللي حنا تنستخدموا في المغرب. حنا ندوزو لكم الفقيه ديالنا اللي تيدير لنا القبول، حنا ما عندناش مشكل. بحال باش تعايرونا، تبقاو تجبدوا لينا الملك ديالنا وتبقاو تستهزئوا به، انا نضرب طبون امك. انا ما نعقلش عليك الزبي، لا انت لا الشعب لا القلاوي لا الزب. انا ماشي شغلي، انا ما تنلحش كابه الزب هنايا. واللي بغى يحيد abonné يمشي يتنك. انا ما باقاش باغا نشوف شي عباد شي ولد القحبه عندي انا في ال compte ديالي كاع ولاد القحاب. واصلا دابا غنعيط لل admin، غنعيط ليه من المغرب وغادي نقول له يمسح لي كاع ولاد القحاب، العبده الزبوبه وعبده الترامي ومصاصين الحوا، غادي يمسحوهم ليا دابا لطبون امهم، لان انا ما تشرفنيش ولاد القحاب تبقاو تدخلوا لعندي طبون امكم. والله يحرق الطبون ديال ولاد القحاب الزومرين مشرقين، هادوك اللي داروا داك الشيء في داك التلفازه ديال الحوا في داك. انا ما نرضاش نسميكم نجبدكم الحثالات المجتمع، حيت نتوما هما الخرا ديال العالم الطبون امكم. هادوك ولاد القحاب الزوام اللي جبدوا لنا الملك ديالنا في التلفازه وجالسين تيقلدوه، ويدكم في احسن زب مزبزب. اولاد القحاب، اعبدة الزبوبه، اعبدة الشياطين، اعبدة العدس واللوبيا زبي والحوا. ودي افكرك، ودي افكرك لطبون امك، دي افكرك سيرتنك على امك. انا ما تجبدوش ليا بلادي، انا نتمنيك على الزمن بوكم. انا ما غنعقلت على شي ولد القحبه، انا تنقول لكم ما نعقلت على شي زامل. وصافي قلنا لكم بغيتوا الوصفة ديالنا حنا، علاش حنا عند المغاربة عندنا القبول، نعطيوكم الوصفة. الحق ما تستهزئوناش بالملك ديالنا لطبون امك. مالك زبي؟ حنا راه عندنا الملك، نتوما راه عندكم غير الطبونه وجه الطبون الزب الحوا القلاوي. حنا عندنا الملك اللي فيه يكفي، دوها في كروركم، دوها في ريوسكم الزبي، ودوها في الجهة الطبون نشوط لداركم. حنا مالنا؟ حنا اللي فينا يكفينا، حنا برك علينا اختي غير مشاكلنا وهمومنا، برك علينا غير ولاد القحاب اللي تابعين فينا، ومنهم نتوما يا وجه الزب وجه القلاوي وجه اولاد القحاب عبدة الزبوب عبدة الشياطين. نري يجي شي شفار يضربني، عافاكم يجي شي شفار مبرد فيه الغدايد. انا باغا شي شفار يجي يسرقني، باغا. فين هو الراجل؟ الراجل اش كيدير؟ ايه espera mi amor, quedan 10 minutos, vale vale, espera por favor, no vengas. غتجي غتسمع شي قالوا ما تعجبكش الحوا، برد في طبون امك دايد الزب المقود. انا تنقول لكم ازبي، النهار اللي باقي شي ولد القحبه يجبد لينا حنا في بلادنا وملك ديالنا، غادي نيك الطبون مو الترمه انايا. اولاد القحبه عبدة الشياطين، اوجه الزب الغدارين الخونة. نعطيكم الوصفة، الوصفة اللي تنديرو حنا المغاربة، حيت حنا مقبولين عادي. الوصفة حنا الفقيه ديالنا، حنا ندوزو لكم الفقيه ديالنا بحق، ما تستهزئوناش بالملك ديالنا. هاد المرة لقيتوني vacances في الجابون، بغيتش نعطي للطبون امكم العصير، بغيتش نعطي لطبون امكم العصير حيت لقيتوني في الجابون، فهمت؟ دابا يوقف عليا شي شينوي ما غنعرفوش، فعاود هو يقول لي السلام، انا نصدق ضربه، يقول لي عقلي سبني وغنضرب طبون امو وغنصدق انا مشده في الجابون، وانا ما خصني مشاكل، سمعتوني؟ فلهذا سمعتوني، انا ما كاين لا تحية لا زبي لا القلاوي لا الحوا، انا سيروا تقاودوا ولاد القحاب. الشيء اصلا اول الزمان ما عرفتش علاش حنا الجزائر ما تتحملناش من اول الزمان. شتي حنايا زبي، شتي حنايا راه ماشي تنرضعوا زبوبنا، حنا راه عارفين بلي الجزائر ما تتحملناش، يمكن الشعب ما عرفت، ولكن انا تنشوف غير من التصرفات ديال الجزائريين اللي ساكنين في اوروبا كيفاش ما تيحملوش العرب، ما تيحملوهمش زبي، ما تيحملوهمش. ما تنبغيش نهضر على هذا الموضوع هذا باش ما تقولوش لي تنشري لكم المشاكل، باش ما تقولوش لي تنشعل لكم العافية. راه حق الله العلي العظيم، راه من اول الزمن الجزائر ما تيحملوناش. علاش؟ لان حنا دينا وجده وبركان. انا ما فهمتش ما حيتنا الاسبانيول الدولة باقي قال لك باغي نديو الصحراء، قال لك الصحراء ماشي مغربية فرنساويه، وما حلتنا لهذوك الاسبانيول الدولي نسبتهم ليليا، ودابا ما حلتنا الجزائريين ما تيحملوناش حيت حنا دينا وجده وبركان والسعيديه. واش دابا هادي تدخل لكم في العقل؟ هادي ماشي حشومه عليكم، حنا تنجبدوكم، حنا تنديروا لكم شي حاجة. حنا ما تنجبدوكمش من اول الزمن، ما تتحملوناش، وحنا نتوما عندنا عزاز. النهار اللي تيموت لكم شي واحد تنوقفوا معاكم، النهار اللي تطيحوا في شي قلوه تنوضوها معاكم، النهار اللي تتوقع لكم شي حاجة تتلقاونا حنا الاولى، وتتجيو نتوما في الاخر تتبداو تتبقاو تزينوا لنا في الملك ديالنا. ما حشمتوش؟ ماشي حشومه؟ اش حنا تنهينوا لكم الطبون اللي عندكم؟ ياك حنا ما تنقولوا لكمش الطبون هذاك اللي عندكم ما داير لكمش الحقوق، حنا ما تنقولوهاش لكم حيت حنا ماشي شغلنا. حنا خصنا دينا في طبوننا مشرك موسع بحال طبون الحماره، حنا ما تنديوهاش في خصوصية الناس. علاش نتوما ما تتحملوناش؟ علاش من اول الزمن؟ سبحان الله، انا تنلاحظهم هنايا اختي، وانا عاوده البنادم الكرو، وانا اللي تيعرف بويا يمشي خرطو. انا طبوني شرق وراه مشرك اصلا من ايامات زمن النار تزاديت وانا فمي بحال طبوني مشرق. الجزائريين هنا في اوروبا وما تيحملوش المغاربة وما تيحملوش العرب، وعرفتي ما تيحملوناش، راه فيهم واحد السم من اتجاه ديالنا، واحد الحقد، واحد العنصرية يا زبي، اكثر من النصارى واكثر من اليهود. شتي اليهود والنصارى في طبون امهم العنصريه.